بونجور جيسي. بونجور جانا. جيسي كومون سافا؟ اتشوه كوم سي كوم سا. اي توا كومون سافا؟ سوبر. جانا كالا جاتو؟ جي 12 ans. اي توا كالا جاتو؟ جي 11 ans. جانا؟ وي جيسي. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Jana. Et toi, comment tu t'appelles? Je m'appelle Jessie. Jessie? Oui, Jana. Quelle est ta couleur préférée? J'aime le rouge. Et toi? Quelle est ta couleur préférée? J'aime le violet. Jana, comment ça va? La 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 la. Super. Et toi? Très bien, merci. Au revoir, Jessie. Au revoir, Jana. Bonjour, je m'appelle Judy. أنا عاوزة أقول إن أنا اشتركت في مدرسة ألفا زي سكولز وتعلمت فيها فرنسي، فتعلمت فيها حاجات كتيرة جدا. اتعلمت إزاي أعمل فيها حوار ما بين شخصين بالفرنسي، وتعلمت إزاي أسأل وأجاوب بالفرنسي، وكذلك الألوان اتعلمت إزاي أقولها بالفرنسي. والحصص ده هي يعني غيرت فكري عن الفرنسي كتير كتير جدا، حاجة ما توقعتهاش. كنت مفكرة ان الفرنسية حاجة صعبة لان انا كنت بسمع اصحابي بيقولوا صعب، بس اول حصة كنت قلقانة شوية لكن اتعودت. استفدت خالص من السمر كامب خالص خالص، وتعلمت حاجات كتير كتير. فانا بشكر المعلمين والمعلمات، ويا رب يجزيهم كل خير. اوفوار.